السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا معايا معلومة النهاردة حابب أفيد بيها كل الناس بخصوص موضوع اللمبة الليد. اللمبة الليد دي ممكن تبوظ من عند أي حد فبيرميها. هي ممكن يكون العطل بتاعها حاجة بسيطة جدا مش مستاهلة إن أنت ترميها. تمام. عبارة عن اللمبات بتكون متوصلة ببعضها على التوالي فبمجرد ما بتفصل منها لمبة واحدة بتفصل الكل أو تتحرق لمبة واحدة. فاحنا بنعمل ايه؟ بنضطر ان احنا نلغي اللمبه اللي اتحرقت، تمام، وبنوصلها مباشر. تمام، بنلغي اللمبه اللي اتحرقت. زي ما انتم شايفين هنا في لمبتين ملغيين قبل كده وفي لمبه تانية اتحرقت هنا. طب اعرف اللمبه المحروقه ازاي؟ اللمبه المحروقه في معظم الاحيان بتكون مديه لون اسود او نقشه سوداء زي كده، زي ما انتم شايفينها هنا في الكاميرا لو هي واضحه. تمام. طيب لو هي مش واضحه فيها اللمبه النقشه السوداء اللي زي كده، هنضطر لو معانا مثلا بطاريه في سالب وموجب فيها سلكين ولا حاجه، هنوصل سلك من هنا وسلك من هنا. لو هي مش محروقه هتنور، لو هي مش محروقه مش هتنور. سوري. وهنعرف اللي مش هتنور معانا بالطريقه ديت يبقى هي ديت المحروقه، نضطر نعلم عليها او نكسرها نلغيها علشان نلغيها. تمام. انا في عندي هنا واحده دي لسه ما اشتغلناش فيها. انا عندي واحده هنا اهي، دي اللي كانت محروقه وهنضطر هنلحمها ازاي؟ هنوصل بس هنا، ندي نقطه لحام ونوصل السالب بالموجب. معلش هي حاجه انا عارف ان هي مش في مجالي ومش في اختصاصي، بس يعني من باب الافاده. ركز في الكاميرا يا ابو عمر، هتلاقي اللمبه بتنور من غير اي حاجه. انت شايف اللمبه بتنور دلوقتي من غير كهرباء. انا مش عارف الموضوع ده ايه يعني، بس احنا كده وصلناها كده خلاص هتشتغل. خلاص كده اللمبه دي اشتغلت. الموضوع سهل جدا وبسيط. اللمبه دي كده ركبناها هتشتغل، دي كده شغاله. بخصوص واحده غيرها اهي، هنكسر اللمبه اللي هي محروقه اللي فيها النقشه السوداء زي ما انتم شايفين اهي، وهنديها بس بنطة لحام بحيث ان احنا نوصل السالب بالموجب. الفيشة بتاع المكوى بس بعيدة شوية فبتشد معانا. بس ادي اللمبة التانية اتعملت اهي زي ما انتم شايفين. دي خلاص هتركب كده اشتغلت. حبيت افيدكم بمعلومة، انا عارف ان المجال مش مجالي بس يعني معلومة، وربنا يجعله في ميزان حسناتنا ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.